انا خدمت même العراس en tant que chanteur. soit انت لاباس بك. Je lâche tout. شحال خلص؟ انا شنو ندير؟ انا نخدم باطل. مسلسل الدراما ما كاش منه، راه يوسخ في صوره الباب الواد. ما كناش نحكوا على باب الواد، وانا تاع هارات خو ما جيت. نهضروا على المعرفة في ال domaine تاع السينما ولا تاع التلفزيون. est-ce que حاجة مليحة ولا حاجة ماشي مليحة؟ وشنو المعرفة وعلاش c'est important؟ D'ailleurs انت كي كنت تهضر قلت لي بلي l'entourage تاني يلعب دور، كي يكون عندك un entourage وين راك toujours en contact مع les producteurs، مع l'équipe اللي خدمت معاهم، يسهل اكثر انك à chaque fois يعيطوا لك ولا تخدم في des projets كي ما تبانش كاع. هذه في كاع les domaines. في كاع les domaines، exactement. كيما راكي هكذايا هنايا journaliste et tout، يقولوا لك غدوه عندك un budget باش ديري mini-série، logiquement راح تعيطي لخونا اللي يخدم معاك دوكا ال son. معاك. Tu واش راني حاب نقول لك؟ Pas forcément معرفة. On a parlé. Mais de un تلقاي راحتك معاه parce que تعرفيه، tu lui fais confiance، de deux تعرفي les compétences تاعو، de trois ماذا بيك كيما نقولوا انت عندك un budget اللي تخدمي به الناس وتجيبي به رزق للناس، tu vois. من جميع واحد في الدنيا في العالم il préfère كيما نقولوا حنايا يعاون اللي قريب ليه قبل من اللي بعيد عليه. هذه حاجة. والحاجة la plus importante c'est que على بالك بلي سيدي il est compétent وكي تخدميه معاك، tu vois انا حاب نقول لك. Donc المعرفة entre parenthèses c'est du relationnel هي، tu vois انا حاب نقول لك. ال relationnel هي dans tous les domaines، تسمى في كاع les domaines. Joueur de foot كان ما عندكش un relationnel تاع des managers ما تقدرش تروح تلعب في فرنسا، واش انا حاب نقول لك؟ ولا ما تقدرش تروح تلعب dans des clubs كيما نقولوا حنايا في كاع les domaines، كيف فاهم. Après المعرفة généralement كي تكون ليك تبان لك normal، كي تكون للناس تبان لك شغل. Donc كاع des êtres humains وكاع عندهم، كاع عندنا la chance باش نبانو ولا نبينو. Mais يعني contre هاد الحاجة غير كي يكون واحد par exemple يجيب بالمعرفة تاع يا ودي انسان ماشي في بلاصتو ويجيبو. يحط واحد ماشي في بلاصتو. كي تحط واحد ماشي في بلاصتو راني معاك، هنا c'est problématique. Mais généralement ماناش نشوفو. انا personnellement نحكي dans les projets كبار parce que y a des projets راني معاك واش راكي تهضري. انا par exemple كي كنت في ال théâtre وما كان j'avais pas كيما نقولوا une chance باش نبان منه، كنت نقول un discours اللي كيما تهضري فيه معرفة وانا خارج من ال théâtre ومنا، وكنت نشوفها، mais كنت نشوفها في les projets صغار، des sitcoms هادوك، les projets تاع 15 يوم 20 يوم هادوك شغل. Déjà la preuve قليل وين ينجح un projet تاع 15 حلقة ولا، surtout في la comédie، tu vois شنو حاب نقول لك. Parce que déjà السيناريو يتكتب دقيقة الاخرى، la prod تخدم en parallèle، لا كيف فاهمه. Donc يجيب من واحد يا اسمع تعرف فلان يقدر يجيب، tu vois. Mais هذيك المعرفة ماكش حتربحك، ماكش حتربح دراهم بها. وما تخليش ال projet يكون consistant، ما تخليش. Voilà، غير ولا كان واحد vraiment talentueux اللي يقدر يبان في وسطهم، mais قليل، tu vois شنو حاب نقول لك. Mais dans des projets كبار، pardon سمحي لي، dans des projets كبار، des feuilletons ولا des séries كبار، انا personnellement les réalisateurs اللي خدمت معاهم كيما يحيى مزاحم، كيما يحيى ولا كيما جعفر ولا، والله ما شفت المعرفة، ما نكذبش عليك، sincèrement بكل صراحة. انا je confirme ce que tu dis parce que كانت عندي تجربه في الميدان وما كانش ماشي بالمعرفة اللي دخلت التمثيل، c'était un pur hasard et confirmé كي دخلت لهذا الموديل. خدمت مع يحيى مزاحم، خدمت مع مخرجين. كي دخلت وكانت عندي هذه التجارب صغيرة، mais confirmé بلي ماشي ماهيش قضية معرفة، exactement ماهيش قضية معرفه، بالعكس. قالوا لي قالوا لي قالوا لي الشيخ هذه يقال يحكى ان باللي خدمت un film بالاموال الخاصة تاعك. C'est-à-dire donc انت soit انت لاباس بك، soit c'est possible في الجزائر نخدموا un film avec un petit budget ولا des moyens صغار. Comment ça se passe؟ Bon, comment ça se passe؟ كيما قلت لك انا كنت في la comédie et les producteurs généralement ولا الناس اللي في des fois في ال domaine اللي عندها كيما نقولوا هكذا تقدر تمد لك une occasion ولا يكازيو. يكازيوك. بديت la comédie، تقعد في la comédie. كي بروبوزيوك dans un projet dramatique ولا دراما ولا تراجيدي ولا non، هذاك كوميدي من tu vois، parce que حنا on a l'habitude de caser les personnes، tu vois. Donc غدوه نعيط لاميره، يقول لك اميره عندها profil مليح، تقدر تلعب هاد ال personnage. Non، اميره journaliste، كيف؟ واش راني حاب نقول لك؟ C'est vrai، هي تخلط، بصح تقدر تلقى روحك في هذاك الشيء. شفنا بزاف كيما نقولوا des comédiens internationaux اللي عندهم، voilà، عندهم يقدر يخدم منه من واش راني حاب نقول لك. زيلينسكي président وكان comédien par exemple، c'est un exemple qui سبحان الله شغل. C'est pas un exemple كاع، mais Mais comédien président، ما عندناش 20 في العالم، on va pas se mentir، mais bon، bref، on ferme la parenthèse، ça n'a rien à voir. Rien à voir، mais bon، واش حبيت نقول لك؟ قلت لك le court métrage اللي درتو، c'est par rapport déjà premièrement ندير un court métrage، حاجه اللي مليحه، حاجه اللي نحسها انا et tout، et deuxièmement c'est pour montrer aux gens اللي ما تقدرش ديما تعرفكش باللي انت تقدر تكون في هاد ال secteur، à part la comédie تقدر تكون في الدراما، tu vois، parce que ما نكذبش عليك، انا ils m'ont proposé، على صرات لي، ils m'ont proposé dans des projets في الدراما et des prods قالوا لهم non، parce que كريمو يلعب كوميدي، مانيش نشوفوا فيه كاع في الدراما. D'accord، et pourtant تألقت بزاف في الدراما. Ben parce que الناس ما تعرفش. parce que الناس احسن اداء رجالي. Parce que الناس تكازيك، tu vois شنو حاب نقول لك؟ Alors j'ai eu une idée باش ندير une vidéo اللي vraiment نبين فيها le jeu d'acteur تاعي، tu vois شنو حاب نقول لك؟ Côté drame، كي ديتها عند مزاحم، ديفلوبات الحكايه، ولات un court métrage. Donc كي نحكوا في الدراما، قلت لك لازم واحد يخدم ويافونسي كيما نقولوا حنايا يطبطب هكذا في بيبان اللي على بالو بلي دوك الناس ولا عاونوك اللهم بارك، même ودا ما عاونوكش، ما راحش كيما نقولوا يدوا عليك une image عيانه ولا، tu vois، au contraire راح يفرحوا، parce que انا نعرف الناس كي تروح تدقدق عليهم هكذا وتمد لهم un projet اللي مليح اللي يقدر يعاونك، يفرح، tu vois، يقول لك هذا الانسان خدام، ça fait plaisir. كيما le cas مع مزاحم، tu vois، قلت له، عطيت له l'idée، on a développé un court، et ben مزاحم réalisation، نبيل الاحمر ثاني le DOP، directeur photo، اللي دار ضامه ودار طيموشه، c'est le même اللي دار لي، هو اللي كان ال DOP تاع le court ديالي، des techniciens، امين بن دالي، امين سفيان، tous les techniciens اللي هما اللي vraiment يسحقوا الخدمه، tu vois. تما كي تروح عليه تقول له روح عاوني، شغل un technicien، شغل ما انا واحد شغل ما يقدرش يعاونك، parce que un technicien خدمته صعيبه، وتلقاه par exemple لازم يخدم، لازم يدخل دراهم، tu vois شنو حاب نقول؟ Et ben هما اللي جاو ليا وعاونوني، هما اللي قالوا لي، tu vois، ماشي même pas انا اللي قلت لهم. تما كي يكون نشوف الناس، تخلي une bonne relation مع الناس ومع les techniciens ومع les artistes و même les artistes اللي خدموا معايا، عمار، ميليسا اللي ديال شبوط، ناصر السوداني، هادوما كاع ناس امنوا بال projet تاعنا، باش ما نقولش تاعي، parce que projet تاعنا كنا كاع فيه إيه، وكانوا كاع des coproducteurs معايا. تشوف واش انا حاب نقول لك؟ تاع un artiste اللي يجي يقول لك نخدم معاك، ويجي كي نقول لك نخدم معاك، تعرف plateau نخدم ماشي ساعه وتجي رايح، tu vois، يخدم سما يجي ويبدل ويلبس ويماكيي ويستنى، ما على بالوش على قداش يخرج، ما على قداش يروح وكذا ويفطر لتما. باش نحب نقول لك، ال matériel تاع les caméras، l'éclairage et tout، c'était مزاحم، la prod تاعو نبيل، la réalisation هما les artistes، خلصت غير maquilleuse. علاش؟ Les maquilleuses مسمومات؟ Non، والله والو، parce que كانت خاصتني وحده تخدم les effets spéciaux، ما نعرفش انا، tu vois، donc جات وحده بروبوزاوها لي، بصح bon، كي نقول لك خلصتها الحق ما شحال خلصتها؟ تقدر تقول السومه اللي تديها النص، tu vois، السومه اللي normalement تديها خلصتها النص. تما كانت عندي un C'est bien، c'est bien، ça veut dire que نقدروا نخدموا في الجزائر. Oui، تقدر تخدم كي يكون عندك l'envie، parce que انا نحكي هاد الحكايه كاع هذه ماشي سمانه ولا سمانه ولا 10 ايام. على بالي، على بالي. دي خدمه تاع، tu vois. على بالي. وتهضر مع الناس وتقنع الناس بال projet تاعك، ومجمع واحد تحكموا n'importe، même يجي يخدم معاك régisseur ولا شوفور ولا نتفاهموا في. لازم تمبليكيه في ال projet، تحكي له الحكاية و l'histoire والسيناريو باش يحس روحه impliqué، باش ماشي قاعد ماشي يستنى journée complète ما يقول لك انا شنو ندير انا نخدم باطل السيد ما باش كاع وشاوي، tu vois. وليت تامبليكيه حتى ولا قلت لك des techniciens شغل tellement une famille، tu vois، des techniciens معايا déjà des sportifs منا، tu vois، شنو ولا شغل même يدخل يبروبوزيو في la mise en scène، قال اسمع la technique هذه وكانت تضرب من، tu vois شنو حاب، ولا يبروبوزي شغل ولا un projet كيما نقول لك ولات une coproduction تاع كاع اللي شاركوا في ال projet هذا. mais باش تقدر تلحق لهاد كيما نقولوا احنا ماشي ال niveau la confiance هذه. لهذا الموضع كيما نقولوا، باش تقدر تلحق لهذا الشيء اللي دير un film وتجوز، parce que ان شاء الله bientôt ندوز بها un festival et tout، لازم تخدم، لازم تتعب، لازم يكون عندك une volonté ولازم تكون مأمن بروحك. كي نسمعك تهضر هكا باش je vais croire que ما كاينش مشاكل في ال domaine في الجزائر، tout va bien. شنو هما بالك الصعوبات وشنو هما الحاجات اللي بالك انت لو كانت عندك une baguette magique تبدلهم في ال domaine في الجزائر، مجال فني ولا تلفزيون، السينما؟ نشجع parce que علاش الناس كامل تقابلنا برا تقول لك علاش تبانوا غير في رمضان، علاش تخدموا غير في رمضان، واش كاين، tu vois، نحب نشوفكم عام complet، tu vois. حنا المشكل اللي انا pour moi المشكل الاساسي c'est que les annonceurs ولا les ماشي ال producteurs، je parle des annonceurs، je parle دراهم من يجو من les sponsors et tout. بالك ما كاش هذيك الثقافة بينهم وبين les producteurs. Bon، les producteurs ماذا به يخدم، tu vois، producteur غدوه تعيط تقول له خدم يخدم، فاهم واش انا حاب نقول؟ نحكيك les annonceurs، الناس اللي تخرج دراهم، ما كاش هذيك الثقافة تاع يخدموا على العام. يقول لك انايا parce que علاش un film c'est quoi؟ Pour faire un feuilleton c'est quoi؟ C'est la publicité، tu vois شنو حاب نقول لك؟ Bien sûr. Le prix تاع la publicité يطلع في les jours normal هابط شوية بزاف، في رمضان يطلع، tu vois شنو حاب نقول لك؟ Et les annonceurs، pour eux la visibilité في la télévision ولا حتكون غير في رمضان. الجزائري يشوف التلفزيون غير في رمضان، بصح الجزائري كي تسقسيه يقول لك انا وكان دير لي على العام complet انا نشوف تاع كيف، فاهم واش انا حاب نقول لك؟ Mais دوكا ce qui est bien c'est que كاين دوكا les plateformes، كاين les trucs internet et tout، تسمى ان شاء الله تبدل الحال. تبدل الحاله. Mais هذه نحكي côté télévision، mais cinéma peut-être les salles cinéma اللي ناقصين، اللي presque ناقصين، ما كاش، presque ناقصين بزاف. Mais y a un projet تاع ال ministère اللي حيفتحوا je pense que plus de 400 salles cinéma ان شاء الله في هاد العوام اللي جايين. J'espère، j'espère. Voilà، et كاين دعم من الوزاره. تحس بلي كاين une volonté de باش تسقم. Sincèrement c'est bien، كاين دعم. كي تشوف انت كاين دعم، الوزارة كل عام تمد des budgets pour faire des films ولا pour faire des courts métrages ولا واش انا حاب نقول لك. Et وبلا معرفه، كي نقول لك بلا معرفه، شغل نعرف ناس اللي في la commission اللي يقولوا لي شغل انا نشوفوا des scénarios شغل، parce que علاش le fait اللي انت عندك معرفة واش دا انت في راسك تحبس هذاك ال projet، تسمى ما تروحش تدفع. كي ما تروحش تدفع، اللي شاطر عليك يروح يدفع. Donc انت دير. يلقى روحه هو بالك هو بالك انت خير منه في السيناريو وفي كذا منا، بصح يلقاو هما غير هذاك السيد، donc يمدوا لهذاك السيد، كيف فاهم واش انا حاب نقول لك؟ تسمى qui tente rien n'a rien، كيف فاهم؟ هذه هي، ورانا نشوفوا هما غير كيما خرجت la liste مدوا 15 وقيلا long métrage و 10 courts métrages، ويمدوا دعم على السيناريو كيما نقولوا حنايا aide à l'écriture، يمدوا aide à la post-production، واش انا حاب نقول لك؟ تسمى كاين من ال ministère الناس تخدم. Après ما نقدروش حنا شغل حنا كيما البالون شغل تاني ما نتكلوش غير على ال ministère، tu vois واش انا حاب نقول؟ انا كان جيت un producteur، c'est vrai بالك ال ministère تمد لي 50% من ال budget، 50% الاخر انا تولي الخدمة تاعي تاع communication، تاع كيفاش نجيب des sponsors، كيفاش نجيب des gens اللي يديروا la pub لهاد ال projet تاعي باش نقدر انا enfin انا ندير لهم la pub باش نقدر انا يمدوا لي دراهم، ainsi de suite، هذه هي. نعاودو نروح لمسلسل الضامه. انا نشفى كي خرج المسلسل صرات، انت من حي شعبي نذكروا، انت من وليد باب الواد. صرا ضجه. صرات ضجه كبيرة انه كاين بزاف ناس في مواقع التواصل الاجتماعي، ماشي انا راني نهضر بلسانهم، قالوا باللي مسلسل الضامه ولا كاع واش شفنا في الضامه ما كاش منه، راهو يوسخ في صوره الناس باب الواد، وهذيك الشوفات اللي كاينين في مسلسل الضامه ما كاش في باب الواد. وصرات هذه الحاجه، صارت بزاف، صارت في مسلسل جريو على حي وهران، الحي الشعبي تاع وهران، اللي قالوا بلي ما كاش منها وراهو يسود. تعليقك، est-ce que صح هذاك الشيء ما يمثلش الواقع؟ انا عندي la réponse، mais ماذا بيا انت تقول لي، puisque انت قبل ما تكون كريم ودراجي تاع عبد الكريم وليد باب الواد، donc تعرف باب الواد وعندك la légitimité تهدر. est-ce que صح شي هاد يوسخ الصورة تاع باب الواد ولا من الواقع؟ Ouais، شوف، هي اول حاجة لازم نفهموا عليها، ضامه ولا autre، c'est une fiction، تسمى حكايه. حكاية واش معناتها؟ معناتها كي تجي مانك في الليل تحكي لك حكاية باش ترقد، ما تقدرش تقولها ماني هاد الحكاية تمثلني ولا ما تمثلنيش. هذه حاجة واحده، parce que c'est de la fiction، خيال، كيفاش نحب نقول. الحاجة الثانيه، حنا ما كناش نحكوا على باب الواد. باب الواد c'est un décor à ciel ouvert، كما كنا قادرين نتورنيو في الحراش، كما كنا قادرين نتورنيو في الحاميس. Donc c'est un décor اللي شافوا la production باللي ولا ال scénariste، réalisateur، باللي السيناريو بالك le décor هذا يطيح عليه parce que حي شعبي. واش انا حاب نقول، on a tourné في باب الواد، حنا ما كناش نحكوا على باب الواد en réalité. كنا قادرين نروحوا لحي واحد اخر ونحكيو la même histoire، كيف فاهم واش انا حاب نقول، حكاية واحده. حنا ما كناش نحكيو على هذا. Après، يشوه ولا لا؟ Au contraire، انا كي نشوف par exemple traiter des sujets d'actualité ولا des sujets tabous، c'est pas ماشي حاجة اللي c'est pas un crime، au contraire، بالعكس. حنا باش كيما نقولوا حنا باش الجرح باش يبرى لازم واحد يشوف الجرح هذاك ويلقى له une solution، tu vois. Et le plus important dans tout ça، c'est créer un débat. انا كي نشوف الناس يقول لك عجبني والناس يقول لك ما عجبنيش، c'est bien. هذا يهدر، الاخر يهدر، الاخر il argumente، الاخر، et c'est ça، et c'est avec le débat que المجتمعات يقدروا يافونسيو، parce que si on crée pas un débat، كما مانيش انا وياك هنا نحكيو في كيما نقولوا un sujet، ولا انت ما كيش d'accord معايا وانا مانيش d'accord معاك، انا نسي نقنعك، تسي تقنعيني، et c'est ça اللي نقدروا نافونسيو بها. Parce que انت ساكته وانا ساكت، نقدروا نقعدوا مليار سنة ساكتين، حاجة ما تبدل. كي راك تقول لي انت ساكته، ça veut dire que quelque part هاد la fiction elle démarre d'une réalité. نحبوا ولا نكرهوا، اي quartier populaire في الجزائر فيه واش فيه le personnage اللي لعبتو نتايا، فيه هذيك الطفلة اللي تحب هذاك الانسان وتولي تبيع معاه. Scénaristiquement parlant، Ça existe. Scénaristiquement parlant، باش تكتب un bon scénario، parce que تجي الدراما، شوفي الدراما الشعبيه partout في le monde، وين يديروا دراما شعبيه، même dans des pays européens، كي يديروا دراما شعبيه، فما نقولوا حنا في الشعب ومنا، ويحكيوا على des sujets حساسه، des كيما نقولوا حنا مواضيع حساسه، الناس تهضر والناس كاين الناس تعجبها، الناس ما تعجبها. Surtout دوكا ب les réseaux sociaux، تما عندك كل واحد يعطي تما تقدر تمد رايك، تما الاراء راهم جواش. هنا في خمسة رانا في البلاصة هذه، بالك انت عندك راي، الاخر عنده راي، الاخر، tu vois، mais ça veut pas dire انا عندي الحق ولا انت عندك الحق. Ça veut dire que انا نشوف فيها هكذاك وانت راكي تشوفي فيها هكذاك، et on essaie كيما نقولوا حنايا باش نخرجوا avec un truc. Après، قلت لك كي قلتي لي انت كاين هذوك الناس في الاحياء الشعبيه، oui bien sûr، parce que ولا ما درت سيناريو وين دير des personnages عندهم روح وعندهم كيما نقولوا حياة وعندهم un background، لازم ما تقدرش تركب مع هذاك ال personnage. انا par exemple personnage تاع رضا، لو كان درنا هذاك المافيا اللي يضرب كاع الناس والناس كاع تخافوا ومنا ومنا ومنك، الناس ما تركبش معاك. Mais رضا c'est un personnage humain. شوف واش انا حاب نقول، لازم نعرفوا باللي رضا واش عاش، واش جاز باش خلانا هذاك الشيء. انسان يضرب خوه من صغره، واش انا حاب نقول، الانسان اللي عاش بلا باباه، الانسان اللي عاشت يماه بالك vraiment ماشي كيما نقولوا حنا ماشي ما تمبوزيش عليه كيما نقولوا les idées تاعها. شوف واش انا حاب نقول لك، هادو ما كامل l'autorité parentale ما كانش. شوف واش انا حاب نقول لك، هاد الاشياء كامل كي تجمعيهم، كيما نقولوا هاد les défauts كامل كي تجمع، يخرج انسان كيما رضا. واش انا حاب نقول لك، يعني نعرفوا رضا في ال quartier تاعنا، soit كاع عندنا رضا، رضا quelque part. Exactement، تلقى انت. Et ainsi de suite. داك ندير لك يخاف من خوه يضربو ولا كيما نقولوا كي صرا له حاجه مشكل، malgré تلقاه تاع مافيا وزعما الموس ومنا وما يروح عند يماه يولي كي ال bébé، tu vois شنو نحب نقول؟ هذه c'est الروح اللي تخلقها لل personnage تاعك. Après كاين des trucs اللي انت يكونوا في راسك، كيما نقولوا حنايا صغر، bon كي نقول صغرك c'est je parle du personnage، صغرك، les défauts تاعك، les qualités، pas forcément نشوفوهم en image، mais لازم يكونوا في راسك انت background داخل راسك باش تقدر انت تخرج une sincérité وتكون دير un personnage sincère. واش انا حاب نقول لك، c'est exactement ça. رضا ولا واحد اخر، كاع les personnages كل واحد وين s'identifie، tu vois شنو حاب نقول؟ يقدر par exemple واحد لا غالب الدنيا دارت له هذاك الشيء، رجع هذاك الشيء، رجع هذاك الانسان كيما رضا يشوفني انا في la télévision، tu vois شنو حاب نقول؟ هذاك هو اللي حيحس بيا، tu vois؟ نحيت دقيقه، هو اللي حيحس بيا. Donc انا واش لازم عليا؟ لازم عليا نمدلو un bon message à la fin باش au moins نخلي الحاله positive، tu vois شنو حاب نقول لك؟ انا كي ندير لك رضا، un personnage كيما رضا في الحلقه الاخرى تاع الفيلم يدور بالاودي ومزوج ومنا ومنا ومليك ولا باس به، التم لومني، tu vois شنو حاب نقول لك؟ يقول لك العبره بالخواتيم. C'est vrai. انسان اللي صرات له كاع هذاك الشيء وكنا نشوفوه، ما نقدرش ندو العبره من الحلقه الاولى ولا من الحلقه الثانيه، كي خلاص الفيلم ندو العبره تاعها، tu vois؟ انسان اللي مات يماه في الحبس، انسان اللي راحت مرته اللي كان يحبها خلاته، انسان كي خرج من الحبس ما لقى حتى واحد، انسان اللي تمرمد، اللي صراو له des trucs كيما نقولوا حنا كبار بزاف في حياته اللي بدلوا له حياته. انا هذا انا ندير عبره منه، tu vois؟ وكل واحد كي وين s'identifie. انت بالك t'identifies في personnage واحد اخر، كل واحد فينا وين s'identifie. ولازم chaque personnage à la fin يمد حاجه مليحه، حاجه positive اللي يقدر الانسان يكون يشوف فيك un téléspectateur، يقدر بالك تمدلو لاشتا، نقولوش تمدلو لاشتا كيما نقولوا حنا باللغه تاعنا، un espoir خفيف. قال يا ودي malgré كاع واش راني ندير ولا واش درت، toujours un espoir، كيف فاهمه؟ Une porte de sortie. كاين نخرجوا من رضا نروحوا للكريمو. على بالي بلي انت عندك multi-talents، انت متعدد المواهب، دير la comédie، دراما، تغني، مبرقش. الحراز. ديما بديت نفطن على بالك، عاودوا واقع. وعلى بالي بلي كنت واحد الوقت كنت حاب تولي dégustateur، غادي نقوس. كنت كاينه. Dégustateur. وشنو هي بالك شنو هي الحاجه اللي vraiment tu la préfères؟ شنو هو le talent اللي tu préfères plus وماذا بك تكمل فيه اكثر؟ One man show، stand-up، دراما؟ فكرتني في عتمان صاحبي الله يذكره بالخير. كيفاش اكتشفت الموهبه تاعك؟ كان يقول لي Non, c'est pas vrai، c'est pas vrai. C'était au conservatoire. كي دخلت déjà في conservatoire، les débuts تاعي كنت ندير la musique. Je faisais du violon، du solfège et tout. ومن بعد وليت نهرب من la musique نروح لل théâtre، parce que ندخل la musique، solfège، violon، شويه كلاسيك كيف ما عاقلين منا، وانا نجوز على ال théâtre نسمع الهياط الهراج منا، او انا تاع هراج خو ماشي تاع، فاهمه؟ الواد سيتي كانغ. ندخل ال théâtre et tout ونشفى اول خطره طلعت sur scène كنت صغير و c'était interdit باش ندخل parce que j'avais 13 ans، 14 ans كي دخلت ال théâtre. ال conservatoire لازم لك 18 ans الفوق باش تقدر دير ال théâtre. Alors حتى ال prof دار une lettre la direction، قال لهم بلي هذا il a du talent منا، donc ندخلو عندي بنيتو اللي كنت نقرا عنده. Et قلت لك كنت ندير، bon انا من عائله déjà اللي جدي بوعلام دراجي c'était un chanteur musicien اللي كان وقت حسن السعيد، العنقا. عندك les gènes تاعو. Voilà، عندي عمومي، انا عمي الله يرحمه فايد كان يلعب trombone مع رابح درياسه ثاني الله يرحمه. عندي بابا يلعب la flûte، دربوكه. كي نقول لك يلعبوا هاد les instruments ماشي خدمتهم تاع الصح. C'est des هوايه. هوايه، tu vois انا حاب نقول لك؟ C'est des vrais musiciens، mais حنا بكري يا اخي، bon من دوك عقليتها غالب شغل لازم تخدم في شركه 8-4 على l'assurance، كي شايف شنو حاب نقول لك؟ شغل بكري كانت هاد العفسه، كي شايف؟ Sinon كان داروا une carrière في la musique. قلت لك ومن بعد كانوا عندي deux choix صح، sincèrement، parce que بالك الناس اللي تعرفني على بالها انا خدمت même العراس en tant que chanteur، tu vois شنو حاب نقول لك؟ خدمت عراس، خدمت صح. ماشي كاع الناس على بالها. Tu vois شنو حاب نقول لك؟ J'avais des كنت نخدم des bon كي نقول ماشي بزاف بزاف، كنت نخدم، كنت في la chorale تاع باب الزوار تاني، la chorale تاع 200 واحد، انا soliste، شو واش انا نغني وما يعاودوا. C'est واش انا حاب نقول لك، شغل un moment داني شويه الغناء. وكنت في chaque fois في les plateaux يقولوا لك. وكنت في ال théâtre تاني en même temps، كنت في ال théâtre. ومن بعد قلت لك عثمان صاحبي كان معايا، bon درابكي هو et tout، كان معايا ماذا un moment يقول لي كريم، ويقول لي يا خو شغل راك في ال moment اللي لازم tu dois choisir un truc، parce que انا نقول pour être pro كذا منه. وانا كنت على كل حال في ال théâtre، كنت déjà je fais des formations، سما logiquement باينه بلي انا رايح acteur، tu vois، mais تعاوني toujours، تعاوني toujours سما la musique تعاوني toujours في l'acting. والدربوكه اللي نلعب la percussion تعلمتها في قدره تاع يما الله يرحمها، تاع العدس، قدره عوجت كاع القدور، tu vois، باينه. Et côté موسيقى قلت لك beaucoup plus من خويا سيدي احمد، parce que خويا c'était un grand fan تاع عمر الزاهي، تاع شعبي، عزيز رايس الله يرحمهم. Donc ملي كان خويا، ملي نشفالو انا خويا، ملي كان نشفالو حاكم قيطاره، tu vois واش انا حاب نقول، حاكم قيطاره mandole ويغني، tu vois، صباح عشيه عايش بها، tu vois واش. دوكا chanteur هذاك، enfin يخدم، عنده خدمته و même temps il fait ça en parallèle et tout، chanteur تاع شعبي. Donc كابر بالحس تاع الموسيقى و même temps دخلت انا théâtre، parce que je suis le seul اللي خرجت لهم théâtre، هما كاع c'est des musiciens. كاع موسيقى، oui. Donc ديت شويه منهم. C'est bien، c'est bien. هذه هي. Est-ce que كريمو يخمم كاش نهار باش تدخل باري، راك دير des stand-up في le République، est-ce que تخمم كاش نهار؟ مانيش نخمم. ما تخممش، خلاص نقول هذا. انا نقصر. Est-ce que نهار تخمم في l'exil، تغترب، تتغرب pardon، باش تسيي تشوف pour découvrir d'autres horizons، تشوف est-ce que الحشيش خضر كثر ailleurs ولا في الجزائر؟ كيما قالوا لك روح اسبانيا، قالوا اوه اسبانيا، واش فيها اسبانيا؟ Gazon، gazon، gazon. كلش خضر ماشي صفر. غير ال gazon. Est-ce que راك تخمم فيها sincèrement؟ نتغرب؟ ايه، pourquoi pas تسيي expérience. انا ولا غير واش راني نخمم؟ إيه. انا راني نخمم نلحق ان شاء الله ولا كتب ربي، pourquoi pas j'essaie باش نلحق كيما نقولوا حنايا au bout de mes rêves، tu vois شنو حاب نقول لك. Après les circonstances تاع الخدمه هما يقولوا لك هذا الشيء. نتغرب non، زعما نتغرب، زعما نعيش في بلاصه بالك، mais les circonstances تاع الدنيا هما يقولوا لك ولا زعما جاتني par exemple خدمه ولا جاني un truc تاع يتطلب لي نريح 10 سنين في بلاد، نريح 10 سنين في بلاد، شوف واش انا حاب نقول لك، pas forcément quitter بلادي. ما تحددش الموقع. ما نحددش الموقع ديالي، وين راني، كيف راني، وين راني، انا راني partout. Parce que puisque عندك un public algérien، donc انت ما تقيدش روحك قال نقعد غير في الجزائر ونخدم غير. Non، au contraire، contraire. علاش انا même انا كي نخرج برا نقي، علاش نقيد؟ كي نخرج برا déjà كيما نقولوا حنايا يعني je fais la promo de la culture algérienne، je suis un Algérien، je serai toujours un Algérien. Ambassadeur تقعد. دائما نقعد دائما نمثل بلادي، نمد احسن صوره لبلادي. Mais قلت لك par exemple عندي حاجه في كاش بلاد نقدر نريح 10 سنين فيها باش نخدم وباش n'avancer وباش نمد احسن صوره لبلادي وليا، وكيما نقولوا نلحق les objectifs اللي نحايبهم، نريح، ما عنديش مشكل. يكون عندي غير يكون عندي vacances نهبط للجزائر. خلاص نقول ان كي تكون عندك opportunité راك رايح حتى تحت تتغرب من الجزائر، كي تكون عندك une opportunité ولا. خلاص تقولك هذه ماشي. لا، je rigole. وين الا تلزمت عليك ولا عندك، donc انت ما تحددش روحك. ما نحددش روحي. انا ولا عندك. وراك راني partout، تعيطي دوكا تقول لي. كيما انا راني في باري وكريم دراجة معايا واحد نهار الحدا في la République، donc oui، c'est possible et c'est bien d'ailleurs، حاجه مليحه، parce que خلاص ما راناش في l'époque اللي لازم نقعدوا في هذيك البلاصه ونحددوا روحنا، bien sûr. Oui، ساهل هادشي، شغل الطياره كاينه هذا منها، donc الخدمه برك اللي لازم تكون، تشوف واش انا حاب نقول. شغل انا ماشي نشوف روحي par exemple نروح لكاش بلاد، tu vois. تستقر فيها. ونستقر فيها ونخدم خدمه ما ماشي l'art، tu vois، ما نكونش في l'art. يتسمى خلاص بدلت رايك، parce que قالوا لي واحد الوقت كنت تخمم، جات une période في حياتك كنت تخمم باللي تحبس الفن. Oui. وعلاش؟ خممت انا ماشي خممت مليح كاع، tu vois، parce que قلت لك c'est la responsabilité انت تكون في تكون par exemple انت في، parce que انا قريت ثاني en parallèle، j'ai un master en marketing ثاني، commerce et tout. Donc انت ديرها في روحك 26 سنه ولا 27 سنه. في الدار، شوف واش راني حاب نقول لك، ما عندك حتى دورو، ماشي خدام، انت خارج avec un premier prix à l'unanimité من ال théâtre. شوف واش راني حاب نقول لك، تشوف des gens اللي بالك في ال théâtre généralement، بالك في هذاك الوقت راني نحكي، اللي يخدموا بصحتهم. شوف واش راني حاب نقول لك، mais تاك تشوف pas forcément، tu vois. يخليك تخمم. Voilà، هما ما يخدموا، تاك تشوف، donc ماكش خدام. Après جيت على une période très très difficile وين les parents اللي يعطيهم الصحة، اللي يعاونوني بزاف، يخافوا عليك، logique، tu vois، انت 26 سنة قاعد ماشي خدام. لازم دير حل لعمرك. لازم دير حل لعمرك من الاخر. C'est vrai. باش نحب نقول لك، باش دير الحل لعمرك، احنا مربين في واحد la culture ماشي تاع tu vois، ما زواولة، تربينا زواولة، تربينا، tu vois، même باباك ولا يما كي تسيت تمد لك قيس قيس، tu vois شنو حاب نقول، même انت كي بينك وبين روحك ماكش تحس روحك bien، tu vois شنو حاب نقول. سيت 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 سيت، mais ça n'a pas marché، tu vois شنو حاب نقول. حق le moment وين كان لازم ندير un CV باش نولي نخدم في شركه، tu vois شنو حاب نقول لك، je lâche tout، كنقول لك نطلق نطلق parce que حبيت هذا ال domaine. كي تدخل تولي salarié خلاص، c'est difficile. وكاين بزاف، كيما قلتي لي، فكرتيني في واحد الحاجه très importante، كاين بزاف des artistes salariés يقول لك اش ما مشي يعيطوا لي. Tu شنو نقول، salarié واش معناتها؟ معناتها ماكش m'investi 100% في واش راك دير. C'est très dur. Tu واش انا حاب نقول لك، كي ما نقول لك انا normal، انا salarié normal، انا كي يجيني فيلم نقدر ندي congé نروح نخدم. Non، tu واش انا، ça marche pas comme ça، لازم تكون faire des choix. Faut faire des choix. والفن يتطلب بزاف. يتطلب الوقت، يتطلب كدا، يتطلب بزاف. L'implication. Donc voilà، هذا واش حبيت نقول لك. قلت لك ما حاش تخلي الفن خلاص. قلت لك الحق moment وين قلت c'est bon، وفي هذاك le moment اللي تلاقيت بناس. Heureusement. Heureusement، شغل ربي، شغل صبرت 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 صبرت، ما قطعت لياس، وما التم تلاقيت بناس جاب قدرة ربي سبحانه، وبناس كيما نقولوا لي دوك مازالني معاهم، خاوتي اللي vraiment طبعوني، كيما نقولوا ماشي طبعوني، حكموني، تيراوني direct l'avant، tu vois شنو حاب نقول. Et c'est bien، heureusement، heureusement، heureusement. كاين اللي كان ما شفناكش في الدمه وما شفناكش في البراني وما شفناكش. Parmi eux réalisateur مزاحم. يحيى مزاحم. Oui، parmi eux. تحيه كبيره ليحيى مزاحم، خدمت معاه d'ailleurs. كان واحد خويا تاني، ما باش نقدر نقول اسمه، ما يحبش، على كل حال بالي يحب يريح. Problème، pas problème. يحب يريح في جنود الخفاء، m'a beaucoup beaucoup aidé تاني، ومازال يعاون فيا دوك، voilà. D'où l'importance de bien s'entourer, d'avoir المعرفة، le fameux Bien sûr. La fameuse معرفة. Après كاين بزاف اللي داين هذيك المعرفة، non. C'est ما كيما قلتي انت، il faut choisir les par exemple، شفت ال domaine complet، كاين تقدر تخير ثلاثة ولا أربعة اللي كل واحد par exemple وين كل واحد وين la spécialité vraiment ديالو. شوف واش نحب نقول لك، tu t'entoures بهم وهما فتكون النية déjà à la base، c'est le plus important في الحكاية كاع، tu vois. كنت دخلت بالحيلة ماكش حتلحق بعيد. ميرسي كريمو، نتلاقاو نهار الحد. ان شاء الله. في le République à 18. Ça va، شحال جوزنا وقت؟ واحد السويعه هكذاك. ايه quand même. Ouais، عنده مايك، on a fait une heure مايك، ouais. مايك. يعطيكم الصحة، يعطيك الصحة encore une fois. Merci pour Merci à Mike. نذكركم on est chez Le Cocon Paris, chez Mike, un magnifique studio, très sympa. On est tellement à l'aise qu'on a envie d'enlever les chaussures, rester en chaussettes et tout. يعطيكم الصحة، et puis راني نقرا التعليقات تاعكم لتحت. Même كريمو جاب لي ربي يقراهم. في ال link يعيطوا له. الا حبيتو تقولوا له حاجه ولا كتبوها لتحت، جاب لي ربي يقرا لي. الا حبيتو كاش ما ينوب ربي. كاش ما يدير لكم casting شو. ندير casting، انا ندير في les castings، ندير مشاكل يا. Non non non. جا قال لك دخل في les comédiens يلعبوا، خلي بالبطا. Et puis, merci beaucoup. Et puis, si vous avez besoin d'un studio pour tourner, un studio cosy, très beau, très intéressant. Très très beau le studio, hein. Sincèrement, très beau, à l'aise. كاين واحد l'énergie. Ouais, Bien. on s'y plaît. Genre. Bien, خلوي انا راني à l'aise, sincèrement. Ça se passe chez Mike. Je vais taguer son compte لتحتا et je tag aussi le site pour réserver le studio Le Cocon Paris, donc studio de podcast.fr. Merci beaucoup. Merci. Ciao. Ciao. Merci Mike. Yes. Bravo, Joko. Bien. Bravo. Alors, c'était bien. Bien. Ah, j'ai tout compris.